مثل خيرك في اللون اي قضية طفران الي زبوني النار احدو احنو في اللون يو سيدي ادخل مغساقيا البراج تقول من دي فيديو تاتي تخذ مغدا فيديو البراج يو سيدي عيد واجي ما في رقم بعض دقيا الكيجو الكيجو نسميد فا فا وانا غبال ذاكيا الكيلو السميد مويا اثنس ذاك جو نكي ذاي نخدم راس جمل حاروي جمل الحل كون ونا جكوا كني وني عجب هرات من الحم وني حملنا مساس دا مساس ابري غاس انو شيطو في القرفة فوالا شيطو حكا القرفة باش غادي تفوحو اسالنو سين جبيران مي بويكيا تورن السولا سين جبيران ادمي فوالا يوان ذي السين ذو النفس فوالا سين ذو النفس ابدا نو غادا شطو حابا كيبي دار النفس هاثانا سانو النفس فوالا ابري غاسانو شيطو حبو من الزهر شوية ابري ما تروي بسم الله بسم الله بسم الله مش تحتار بيتاكي سي با غراف بس كي قوام على التوم والله يبارك إذا قد يروي مجاح مجاح يزيت هكا باش هاك نزيتني مرات يشمك ويجي مجاح هادي فاغ ذا توب دي توب تورا غنخدم غمان فوالا أبغى تلقي في غاميزي غاكا كي تورا حاشا ما تورا مدهيلي في السن نون يقرز فوالا أبرز ده نمشي تحشي تح بمال حشة ما تبغى بدي دو كل مرة والله أستنى نمشي تحشي تح بمال والسمري ثان من في بريد حتى نمشي تسحروا لي ما تعوقل والله تسميري مشوية شوية باش هكنا تزرم عندها تبون لاباط هكا ثورة وخيجة باسكو لا انايا لا سميد السنا عمل الا سميد نسير عمل فوالا دونك هو كدير في ثورة سي بون ندي بوي داين كان خلاص نزاز السوية ما إلى الفريز يغزى سمير مازال السوية ما وحش غير اللي دفني وانا تذكر ما كوكو هذا هذا ما يدوك لك هو النير هذه يجي الليس ها انا حول الله يبارك انك كان ما تخدم الشطح الى توجور 17
هذا تراك صافي دار ذا لقيتو راه تجع ذا ابري انا الخدمه تاع النوز زينه درسنت هاكا عندك صح شي طوح شي طوح فوالا فوالا رجعت ولا تاكاس دجا غاطاشون فوالا اصلا فغاد ياس هذا ثورة وقيت الغاص ثورة غاس خدمة شي طوح عندي سيزا ماكي على جنجلان نتحمل غير ما يسعو جنجلان اصلا نو القرفة القرفة توجور تسيزي دي الحاجة اصلا نو شوية الماء الزهر دي الماء الزهر تعرفني بدنا نصطر فوالا اسخد ما شي طوح قوما الزهر فوالا بطاطا ربوي هاكا ربوي حش الماء يقول الزهر يسكر توجور بيان لاباط لاباط تصبح عندها امبيكابل هادي يجي ليس بغيت تجلسي ها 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 تن اتصان لا باتينس اجا ما تخدم انت كان مريق لك دار جوانا فوالا دير السير غير فسنيو فورا عطا تورا دماغ شي طوحة ديال الكوماسيغ مي البراجينو سبيسيال دابا راني تبرنا باسكو مثلا نتوما فين تشوفو مي كيش كانت تبرنت تيتسفو غد امبيكابل دو توب دي توب لي تخوم ها لي لاقا كي يعرض مليح فوالا غادي تبان من تكا هاذا ها البراج في الما يوعى كامل إذا ما صيف السنين كلش مانويلا فوالا كلش مانويلا خاصة ربطت فوالا البراج نصح أتبرن متدبرن باش أكني لابون أو تشوف راه هاكا كيتو راه جامي تشوف باسكو تارولي نتا تارولي غاكارد كومون سي بيان كي
كان نحن هكي ثورة أنا نقطع بغطي المسجار ها ها أنا فكي نتسمار فوالا وكي ثوري لي فغيمون يقول السر قاقت مليح مليح شو بلي جي هكا راس خدمة هذا انت حمرا تحب راه تسمري بغرو حمرا تحب راه تسمري وينات المقروط السادس انا صغير نقلب ذو الحرار انا غيري بصمير على عرفة ذاتي تنبان هكا على إذا قد تبان متكا باش شكلو تشوفها راه هكا باش يجي الليس فوالا هاكي الكويسه هي غير تاع عينات الليس جاريو فاقيا تعرفنا بريم يتجمس لا بريم وصعينا تسمار الشيء صحيح طوح كي صعني يعني هلا سلمنا تتشم تا هلا صحان وان صحان سلمنا تتشم Entre ma tasse sur la plaque. Ça a l'habitude, tu vois, de mettre la plaque. Attends. Un petit espace. Hanon, Hanan, Inch'Allah. Tu vois, d'un autre, il y a eu. Voilà, attends, tu restes pas ici. Voilà, et la plaque qui est là, qu'elle est. Alors, si tu te mets dans la plaque qui est là, ça fait très très bien. Je vais te dire, je vais te dire. Magnifique, le top du top. Top du top. Rayeux, Marafakamara, a un petit sénat dans le plat. Tu vois, je mets un petit peu de mal, je vois un petit peu de la misère, qui a un coulisse. Et Marayeux, a un petit sénat. Et il y a un autre qui a un YouTube, et un YouTube. D'accord, je vais vivre, et il y a un visage. À la famille en or, à les abonnés en or, à les abonnés en diamant. À ce que nous avons fait, nous avons fait, à des sassas pour que nous avons fait, Inch'Allah, à les abonnés, nous avons fait, à qui nous avons fait, à qui nous avons fait, à qui nous avons fait, Inch'Allah. Et nous avons fait, à qui nous avons fait, à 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 nous avons fait, En tout cas, je suis venu à la maison, Inch'Allah, je suis venu à la maison, je suis venu à la maison, je suis venu à la maison, et je suis venu à la maison. Je suis venu à la maison, je suis venu à la maison. The top, the top, the top, the top. Je suis venu à la recette, je suis venu à la maison, je suis venu à la plaque, je suis venu à la maison. Je suis venu à la maison.